بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة ان شاء الله هناخد تالت درس في الجيومتري الميدل 3 position of a circle with respect to another circle. تمام، احنا كنا خدنا الدرس اللي قبله البوزيشن بتاع البوينت والبوزيشن بتاع اللاين سيجمنت او ستريت لاين. تمام، فالنهارده بقى هناخد البوزيشن بتاع يعني with respect to another circle. انا لو عندي دلوقتي two circles، تمام، circle M و circle N. تمام، circle M with radius R1 و circle N with radius R2. عندي يعني 6 positions، في 6 positions. لو ال MN اللي هو line segment joining between the two centers of the two circles greater than R1 plus R2، يبقى ال two circles دول distant. يعني ايه distant؟ يعني بعاد عن بعض. تمام. طيب تاني حاجة، لو ال two circles ال MN equal R1 plus R2 equal، يبقى أنا عندي ال two circles are touching externally، يعني ال intersection between them في point واحدة اللي هي ال point of tangency بين ال two circles. اوكي. طيب في البوزيشن الأولاني أنا عندي السيركل M intersect circle N فاي، هما مفيش أي تقاطع ما بينهم. حتى السيرفيس اوف سيركل ام، يعني اللي هي السيت اوف بوينتس دي كلها انترسكت السيت اوف بوينتس دي كلها، او السيرفيس اوف سيركل ان برضو هيبقى فاي، لان هم ديستنت بعاد عن بعض خالص. اما بالنسبه للتو سيركلز لما يبقوا تاتشنج اكسترنالي، يبقى السيركل ام انترسكت سيركل ان في السيت اوف بوينت اللي هي بوينت A، بوينت واحده، والسيرفيس اوف سيركل ام انترسكت السيرفيس اوف سيركل ان برضو في نفس في نفس البوينت. طيب دلوقتي انا عندي تالت بوزيشن ان ال R1 انا عندي دي كده R1 ودي كده R2. الديفرنس ما بينهم اللي هي الحته الصغيره، تمام، والسم بتاعهم اللي هي الديستانس كلها. لو عندي ال R1 minus R2 less than ال MN، تمام، وال MN less than R1 plus R2، يبقى معنى كده ان ال two circles are intersecting. والانترسكتنج يعني بيعملوا جزء كده هاشد كده، تمام، ده الانترسكشن ما بينهم، الانترسكشن اريا ما بينهم، يبقى دول اسمهم ايه؟ انترسكتنج سيركلز. طيب دلوقتي السيركل ام انترسكت السيركل ان، تمام، هيديني السيت اوف بوينت A and B، هما السيركل نفسها انترسكت مع السيركل الثانيه في A و B. طيب السيرفيس بقى اوف سيركل M intersect السيرفيس اوف سيركل N هيدينا السيرفيس اوف جرين بارت اللي هو الجزء ايه؟ الجزء اللي في النص ده. طيب بعد كده البوزيشن اللي بعده، لو ال MN equal R1 minus R2، يبقى اللي قبلها كان ال R1 minus ال R2 less than MN less than R1 plus R2. دي بقى ال MN equal R1 minus R2، يبقى كده ال circles touching internally، يعني في intersecting ما بينهم touching، بس بدل ما هو externally زي اللي فوق، لا هو internally. اوكي. طيب يبقى ال touching externally بيبقى ال MN equal R1 plus R2، وال touching internally بيبقى ال MN equal R1 minus R2. الانترسكت between circle M and circle N هي البوينت of A. طيب intersecting the surface of circle M intersect the surface of circle N هي السيرفيس of circle N كلها. تمام، يعني دي جوه دي، يبقى دي subset من دي، يبقى الset of points of circle N surface of circle N subset of points of surface of circle M، يبقى الانترسكشن ما بينهم هو السيرفيس اوف سيركل ان او السيركل اللي هي الصغيره. طيب بعد كده البوزيشن نمبر 5، لو ال MN بقى less than R1 minus R2، يبقى احنا خدنا ان ال R1 minus R2 less than MN يبقى ده intersecting، ولو ال MN equal R1 minus R2 يبقى دي ايه؟ touching internally. طيب لو بقى ال MN less than R1 minus R2، يبقى ال two circles دول one inside the other، الصغيرة جوه الايه؟ جوه الكبيرة، one inside the other، بس مش touching، مفيش intersecting ما بينهم. تمام. طيب لو ال MN equal 0، ده ال 6 position، لو ال MN equal 0 معنى كده ان البوينت M coincidence مع البوينت N،
يعني الاتنين فوق بعض، الاتنين نقطة واحدة، يبقى كده ال two circles are concentric. يعني ايه concentric؟ يعني متسنطرين او اللي جوه متسنطرة مع اللي ايه؟ مع اللي بره، واللي جوه في النص بالظبط مع الايه؟ مع اللي بره. ال two positions دول السيركل M intersect سيركل N phi. اما السيرفيس اوف سيركل M intersect the surface of circle N بيديني السيرفيس اوف سيركل N، او اللي هي السيركل الصغيره زيها زي البوزيشن اللي هو بتاع touching ايه internally. تمام. طيب يبقى انا عندي كده السمري بتاعي، ان لو هنا عند الزيرو، لو الام ان ايكوال ده كده اللينث اوف ايه؟ ده كده اللينث اوف ام ان. لو اللينث اوف ام ان ايكوال زيرو يبقى ده كونسنتريك. بعد انا عندي يعني 3 مين بوينتس على اللاين بتاع اللينث اوف ام ان. انا عندي 0 وبعدين r1 minus r2 وبعدين r1 plus r2. تمام. طيب عند الزيرو يبقى كونسنتريك، عند r1 minus r2 يبقى touching internally، r1 plus r2 يبقى touching externally. هو ايه اللي r1 plus r2؟ اللي هو ال mn distance of او length of mn. يبقى 0 concentric، r1 minus r2 يبقى touching internally، r1 plus r2 يبقى touching externally. تمام. ما بينهم بقى لو less than r1 minus r2 يبقى the one inside the other. بعد كده between r1 minus r2 و r1 plus r2 يبقى intersecting. طب لا more than r1 plus r2 يبقى distant. تمام. ف between الزيرو وال r1 minus r2 هيبقى one inside، و between r1 minus r2 و r1 plus r2 هيبقى intersecting، وبعد ال r1 plus r2 ده ال distant. تمام. طيب لو جينا بصينا بقى ده كأنه النمبر لاين، تمام، بتاع ال real numbers. اوكي. فلو جينا بصينا هنلاقي ان ال m وال n لما بيبقوا distant، تمام، هيبقى ال mn اللي هو اللانث يعني بتاع ال two centers، تمام، between two centers belong للانترفال r1 plus r2 وانفينيتي. اوكي. طيب ال m and n لو هم intersecting هيبقى belong للانترفال r1 minus r2 و r1 plus r2. طيب لو ال m وال n one of them inside the other هيبقى belong للانترفال 0 و r1 minus r2. وطبعا كل الانترفلز هيبقوا opened علشان لو هي r1 plus r2 هتبقى touching externally، لو r1 minus r2 هتبقى touching internally، ولو الزيرو هتبقى concentric، فما اقدرش اعمل ولا واحده من دول closed interval. طيب نفهم اكتر. هيجي عندي هنا example بيقول لي if the radius length of the circle m equal 5 the radius length of the center n equal 3 determine the position of each of them with respect to the other in each of the following cases. اوكي. طيب انا هاجي كده في المسائل اللي هي شبه دي، هاجي كده وارسم اللاين بتاعي واحط الزيرو والr1 minus r2 والr1 plus r2. الزيرو هتبقى concentric، بعد كده one inside the other، بعد كده touching internally، بعد كده intersecting، بعد كده touching externally، بعد كده distant. هرسم اللاين ده كده، احفظه اللاين ده. اوكي. طيب عندي ال mn equal 2. انا عندي هنا الاول ال 5، هنا 5 و 3، يبقى حاجه اقول كده 5 minus 3 ده ال mn. تمام. ال 5 او ال mn يعني ال 5 minus 3 equal كام؟ equal 2. خلاص. دي اللي هي ايه؟ اللي هي ال r2 سوري ال r1 minus r2 minus r2 و r1 plus r2 هيبقى equal 5 plus 3 equal 8. يبقى انا عندي النمبر لاين هنا 0 و2 و8. تمام. طيب ال mn equal 2 سنتيمتر، 2 اهي، يبقى 2 دي touching internally. تمام. طيب ال mn equal 8 سنتيمتر، 8 سنتيمتر يبقى touching externally. طيب ال mn equal 0، 0 يبقى concentric. ال mn equal 10، 10 ده بعد ال 8 يبقى كده distant. ال mn equal 1، ال 1 ده less than 2 and more than 0 يبقى ده one inside the other. بعد كده ال mn equal 5 سنتيمتر يبقى دول intersecting. تمام. يبقى انا اول حاجه هعملها هروح حاطه اللاين اللي انا حافظاه ده 0 r1 minus r2 r1 plus r2 واحسب ال r1 minus r2 وال r1 plus r2 واحطهم على النمبر لاين واشوف اللي هو عطيهولي كل واحده فيها ايه.
طيب عندي example تاني بيقول لي let M and N be two circles their radial length are 4 and 5 and 9 centimeter respectively. Complete the following. طيب يبقى R1 minus R2 equal 5. R1 plus R2 equal كام؟ 13. يبقى أنا عندي دي 5 ودي إيه 13. أحط النمبر لاين بتاعي اللي أنا حفظته 0 R1 minus R2 R1 plus R2 اللي هي 5 وكام؟ و13. If the two circles M okay and N touching externally يبقى ال MN equal 13. تمام. طيب if the two circles M and N touching internally اللي هي R1 minus R2 يبقى equal كام 5. طيب if the two circles M okay and N are intersecting يبقى الانترفال اللي هي 5 و 13 opened طبعا. طيب if the two circles M and N are concentric يبقى ال MN equal كام؟ equal 0. طيب if the two circles M and N are distant تمام يبقى ال opened interval 13 و infinity. If the two circles M and N are one of them is inside the other يبقى من الزيرو للإيه؟ من الزيرو لل5. ده كده النمبر لاين ده يتحفظ. طيب في كورولاري على الموضوع ده. كورولاري 1 بيقول the line of centers of two touching circles passes through the point of tangency and is perpendicular to the common tangent at this point. طيب يبقى عندي هما touching سواء externally أو internally. اللاين of centers يعني ايه line of centers؟ اللي هو line passing through the two centers of the two circles اللي هو MN straight line MN. تمام. passes through the point of tangency and is perpendicular to the common tangent. ايه الcommon tangent؟ اللي هو التانجنت اللي بيبقى passing through the point of tangency او ال point of intersection between the two circles. يا اما ده كده ده هو الcommon tangent تمام وده اللاين اوف سنترز اللي هو الام ان ده في حاله التاتشنج اكسترنالي ودي في حاله التاتشنج انترنالي ده الكومن تانجنت ما بينهم وده اللاين اوف ايه اوف سنترز. تمام بيبقى بيربنديكولر على اللاين اوف ايه اوف سنترز. يبقى الكومن تانجنت بيبقى بيربنديكولر على اللاين اوف تانجنت اللاين اوف سنترز لو التو سيركلز تاتشنج اكسترنالي او تاتشنج انترنالي. طيب الكيس الثاني او الكورولاري الثاني the line of centers of two intersecting circles is perpendicular to the common chord. يبقى في التاتشنج كان في common tangent اما في الانترسكتنج في common chord. ايه الcommon chord؟ اللي هو اللاين segments اللي هو joining between the two intersecting points between the two circles اللي هي ال A وال B او ال AB ده تمام اللي هو الكومن ايه الكومن chord. فالكومن chord هنا بيبقى perpendicular على اللاين of centers اللي هو الايه اللي هو الام ان. نشوف الاكزامبل عشان نفهم اكتر. هنا بيقول ايه M and N are two intersecting circles at A and B ال points of intersecting فيبقى ال AB ده هو ال common chord وال NM ده هو ال line of A line of centers. if MA equal 6 cm وال NA equal 8 cm تمام وال MN equal 10 cm كله اللي هو ال line of A ال line of centers. find the length of AB. عايز ال length of A of AB تمام. هو الكورولاري بتاعي ان هو اللاين اوف سنترز بيبقى perpendicular على الكومن كورد وبايسكت. ماشي يعني ايه بايسكت؟ يعني بيقسموا ل two line segments equal in length. طيب انا عندي اول حاجه في التراينجل AMN اوكي بنكتب طبعا الجيفن نكتب البروف. في التراينجل AMN انا عندي ان ال N انا ابص كده ده 6 و8 و10 ده كده يبقى right angled triangle من بايثاغورس اللي احنا خدناه. يبقى عندي الكونفرس اوف بايثاغورس تمام ان since ان NM square equal 100 وال AM square plus AN square equal 100 therefore ان التراينجل MAN is a right angled triangle at A. يبقى ده كده right angled triangle. اوكي طيب وsince the common chord AB intersect MN at C يبقى دي البوينت of A of intersection between الcommon chord والline of centers تمام. وده بيبقى ايه؟ بيبقى perpendicular. يبقى then AB perpendicular on A on NN.
فهاخد بقى الرول بتاعت يوكليديان، تمام، اللي احنا خدناها بتاعت بايثاغورس، لما يبقى فيه رايت انجلد تراينجل وفي نازل منه بيربنديكولار على الهايبوتنس، تمام، يبقى الاي سي تايمز الام ان، الاي سي تايمز الام ان ايكوال الاي ام تايمز الاي ان، يعني دي تايمز الهايبوتنس، يبقى الحته بتاعت الكومن كورد، النص بتاع الكومن كوردز تايمز الهايبوتنس ايكوال التو سايدز تايمز بعض. فيبقى الاي سي عندي ايكوال AM times AN divided by MN هيطلع 4.8 سنتيمتر. 6 times 8 divided by 10 هيطلع 4.8. يبقى ال AB كله 2 أو دبل ال AC، تمام، لأن من الكورولاري قلنا إن إحنا ال line of centers perpendicular on the common chord and bisected، يبقى ال AB كله عبارة عن 9.6 سنتيمتر. تمام، يبقى إحنا كده وصلنا إن في ال two touching externally or internally circles line of centers perpendicular على ال common tangent، وفي ال two intersecting circles بيبقى line of centers perpendicular على ال common chord اللي هو line segment joining between the two intersecting points between the two circles and bisected بيقسموا حتتين. وطبعا قلنا لازم اللاين اللي هو النمبر لاين بتاع الانترفلز بتاعت الكيسز او البوزيشنز بتاعت السيركل نحفظها علشان نبقى في بالنا كل حاجه معروفه المقاسات بتاعها ايه. عجبكم الفيديو اعملوا سبسكرايب في القناه، تمام، واعملوا شير ولايك للفيديو علشان تدعموا القناه عشان ما تتقفلش لو انتوا عجباكم الفيديوهات. وهتلاقوا الشيت بتاع اللينك بتاع الشيت حل الاكسرسايز بتاع كتاب المدرسه، هتلاقوه في الديسكريبشن اللي تحت الفيديو، في الوصف بتاع الفيديو هتلاقوه تحت، دوسوا عليه هيطلع لكم حل التمرين بتاع كتاب المدرسه على الدروس بتاعه البوزيشنز، تمام، بتاعه البوينت واللاين سيجمنت والسيركلز. لو سمحتوا ده اللينك بتاع البيج بتاعت الفيسبوك، تمام، اعملوا لها لايك لو عجبتكم. وربنا معاكم ويوفقكم ان شاء الله انتوا وابني، وربنا معنا الجميع ان شاء الله، مع الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.